شباب، شنو بدون المقدمات. هذا ادامس RT Charger، هو مو داخل بحلبة، داخل بحلبة يفحط والله، بس RT اعدام. شوفوا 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 حبيبي، ترى ترك اللعبة وهيج صار مستواي، والله ما يعرف يلعب، مكمبر للدنيا مكمبر. لو بيك حظ كان جيت تلفون جيتني لمن كانت ألعب اللعبة، مو من تركتها. وانا وين شايفك اصلا؟ بوتات المكمبر مثل النسوان المكمبر، والله صدق مثل النسوان. هاي شلون هاي البنية؟ وانا هاي هذا هاي قاعد تدربني، ما اعرف العب. شوفوا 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 المحادثة، مثل النسوان، خايف مكمبر، خايف. تعال روم، بس لا تكمبر مثل النسوان. ال bot خايف، والله خايف، ما يعرف يلعب. شوفوا شباب، هسه خلينا نقول هاي شو اسمه، هاي ال cover، وهذا انا، هذا البيت، انا بالبيت طلعت له بشيت له، هو مكمبر نايم بالقاع وما يطلع من ال cover، ما يطلع. هذا ما يعرف يلعب، ما يعرف يلعب، قوي يعطيني head. شوفوا هدفنا، خايف. خل نشوف هدفني، لا ما هدفني، خايف والله خايف. بيخاف يجيني room بدون. والله هلا تبندونه، ما ارتاح انا. هذا ID، شوفوا ID، تم النسخ. سويت هذا وانا ID مو نسخت، ليش ما ينسخ؟ تم النسخ. المهم هذا ID، راح احط لكم اياه، هذا ID، هذا شوفوا، روح بندوه، سووا له شيء، اهم شيء تبندونه. لا بيك حاب تجينا قبلاتك اللعبة. هو تونا وين شايفك اصلا؟ وين شايفك؟ شوف KD ايش قد يكمبر، KD 0. لا والله ما استغرب على هيك ناس مكمبرة، تكمبر وتقول له والله يا الله، استغرب على هيك ناس. والله شباب bye، والله شلحت اللزقة، والله شلحت اللزقة يا اخي، اللزقة المشتري مال 2000 عسبالكم 500، والله لا لزقة بيها حظ لا شي. شلعتها صار رجعا قام يطبنا بيدي قزاز، راح نظف الشاشة زين، يلا حط لها لزقة. يلا ابو الشباب bye.